السلام عليكم لي زيتيديون، نتمنى تكونوا بخير مزيانين. المهم نظن انني طولت عليكم الغيبه بزاف بزاف وكنعتذر بزاف، حيت فريمون يعني كان عندي واحد الظروف ديال القرايه. كان عندي بزاف بريباراسيون وزيد عليها مع ظروف العيد وداك الشيء. المهم يعني كان الضغط كيف نقولوا من جوج النواحي، لا من ناحيه القرايه لا من ناحيه العيد لا من ناحيه المهم. ومهم كنعتذر بزاف. المهم ان شاء الله نحاول ما امكن كيف نقولوا، حيت فريمون كيف نقولوا البروغرام ما بقاش كيف هو. غنحاول ما امكن نكمل غير فيزيك سيباتوميك والميكانيك كوانتيك. المهم يعني غادي نبقى ندير نهار فيزيك سيباتوميك ونهار ميكانيك كوانتيك. المهم ديما كنبغي كيف نقول لكم التشجيع ديالكم هو المهم، هو اللي كيحفزني باش انني نكمل. والتشجيع ديالكم هو اللي كيحفزني باش انني نكمل. المهم ما تنساوش الضغط كالعادة على الاشتراك في القناة وجيم لايك وما تنساش من دير الاشتراك، دير ضغط الجرس باش انه يخرج لك اي حاجة جديدة. المهم حنا اليوم غادي نخدمو فيزيك سيباتوميك، ماغاديش نخدمو ميكانيك كوانتيك اليوم. فيزيك سيباتوميك غدا ان شاء الله الميكانيك كوانتيك. المهم كنا درنا ديجا الشابيت الاولى، درنا واحد ليكزرسيس اللي هو ديال لينيرجي دو سيباراسيون اللي متعلق بالشابيتر الاولى. المهم نتمنى تكونوا عاودتوا خدمتوا داك ليكزارسيس ديال لينيرجي دو سيباراسيون. ودابا غادي نمشيو البارتي الثانيه، هي ماشي الشابيتر تاع البارتي الثانيه من الشابيتر الاولى. البارتي الثانيه من الشابيتر الاولى هي موديل دو غوت ليكيد. كيف قلت لكم الشابيتر الاولى غنعتمدوا غير الاولى اللي كانت غابيل على موديل على لينيرجي دو ليزون، نعرفوا لينيرجي دو ليزون مزيان. البارتي الثانيه غتكون فيها موديل دو غوت ليكيد. البارتي الثالثه موديل اون كوش. هادو كلشي في شابيت وحده باش نفهموا كيفاش الامور كي دايره. الا يعني من قالنا الاستاذ راه داخله غير الشابيت الاولى، معناش بها غير لينيرجي دو ليزون نو. يعني عنا بها لينيرجي دو ليزون، موديل دو غوت ليكيد، موديل اون كوش، وتا موديل دو فيرمي. نظن تا موديل دو فيرمي اللي غادي يقدر يدير لكم داك ليكزيرسيس، يدير لكم داك ليكزارسيس التالي في السيري الاولى. المهم اليوم ان شاء الله غنحاولوا نديروا الكور ديال موديل دو غوت ليكيد، يعني نديروا غير دي ديفينيسيون. اصلا موديل دو غوت ليكيد كله غير دي ديفينيسيون، يعني ما كانش شي حاجه اللي كيف نقولوا فيها لي كالكول اكسيتيرا. كاين واحد ليكزارسيس يعني حتى غادي نمشيو ليكزارسيس تما غتكون ديمونستراسيون والكالكول بزاف. المهم بلا ما نطولوا الهضره باش ندخلوا ديريكت في الكور. دونك اهم حاجه عندنا موديل دو غوت ليكيد لكم. وشنو هو موديل دو غوت ليكيد؟ قبل ما نفهموا موديل دو غوت ليكيد نعرفوا شنو هو سي كوا ان موديل. يعني كيقول لي ان موديل سي كوا ان موديل. قلت لكم واحد الموديل ديجا شرحتها في الاول فاش قلت لكم. هو واحد كيف نقولوا لا ريبريزونطاسيون، واحد لا ريبريزونطاسيون اللي كتقدر تسامبليفي شي حاجه اللي معقده ما نقدرش نفهمها. يعني مثلا بحال نقولوا النوايو من الداخل، كيفاش النظره ديالي نشوفها، هذا هو سي موديل. يعني بحال مثلا كل واحد، وغادي نمشيو نلاحظوا بلي ان كل موديل دو كوت ليكيد، موديل اون كوش، موديل دي فيرمي، كل واحد والنظره نتاعو للنوايو كي كيشوفوا. يعني دوك لي بروتون ودوك لي نوترون كي دايرين من الداخل. كل واحد موديل دو كوت ليكيد كيشوف بحال راه واحد الليكيد، يعني كيعتبر بلي ان هذاك واحد الليكيد يعني بحال واحد القطره نتاع الماء فيه الداخل لي بروتون ولي نوترون. وموديل اون كوش بحال كيعتبر بلي ان عندك لي سو كوش في النوايو. يعني عندك واحد لي كوش، لا كوش الاولى لا كوش الثانيه لا كوش الثالثه، بحال موديل دوبور. هو داير بحال موديل دوبور اللي كنا درناه في النوايو. داكشي اللي كان في النوايو ان لي زيليكترون كيدوروا على النوايو. نفس الشيء ان عندك لي بروتون لي نوترون كيوليو يدوروا على غير كيدوروا، يعني ما عندهمش على من كيدور. بيان سور ما كاينش النوايا في وسط النوايا، يعني غير كيكونوا يدوروا عندهم دي كوش، كل كوش عنده واحد لينيرجي. المهم بلا ما نطولوا حيت هذا الشيء غادي نشرحوه بالديتاي في الطريق. المهم غادي نشرحوا اول حاجه سي كوا ان موديل. كيف قلت لكم واحد الموديل اللي كيسامبليفي شي حاجه اللي صعيبه. النوايو ما عرفوش الداخل كي داير، يحاول ما يمكن يعطيني واحد لا فاصون، واحد النظره كيفاش هذاك النوايو من الداخل كي داير. موديل نوكليير. دونك ولا غادي نسميو كاع اون جينيرال موديل فيزيك.
دونك كيف قلت لكم هاد الشابيتر غادي غير تصبروا غير دي ديفينيسيون، يعني ماشي شي حاجه اللي فيها لي كالكول. اون ابل دونك اون ابل بحال اون بليس الكور راه شويه بلو ديتايي، دونك انا غادي نحاول ما امكن ريزومي، يعني ماغاش نطول بزاف كيف الكور. موديل une représentation, une représentation simplifie la réalité complexe. كتشرح لي ديك لا رياليتي اللي هي معقده كيف نقول complexe. Soit qu'on ne peut pas l'étudier, soit qu'on ne le connaît pas assez. يعني الا ما درناش ليتود يعني ما غاديش نعرفوها. دونك soit qu'on ne la connaît pas اسي. باش ما ننساش قبل كان واحد الغلط درتو في الحصه اللي دازت، ما عقلتش واش الثانيه ولا الاولى، حيت كنت قلت لكم ان فيكتومتر كيساوي 10 اس ناقص 12. لا راه غلط، 10 اس ناقص 15 صافي. دونك عقلوا على هذا 10 اس ناقص 15 متر ان فيكتومتر. دونك سوا كوني با اسي. دونك il est basé ديما هاد لي موديل اللي بازي سيغ شي حاجه اللي هي اكسبيريمونطال، يعني بالتجربه بالنظري كذا من التقرق. ما كيجيوش يعني غير غادي يعطيك واحد الموديل طق يجيو يحطو، لا ما كايناش كاع هادي. كيدير الاكسبيريمونطال، يدير شويه لا تيوري، كيمسج بيناتهم، كيشوف داكشي واش فري ولا لا. دونك اوتوماتيكمون كيخرج لك بواحد الموديل كيقول لك بان ها الموديل اللي عندنا بحال هنا موديل دو كوت ليكيد. بيان سور راه داروا الاكسبيريمونطال. Elle est basée sur des observations expérimentales. Introduit des hypothèses. دونك اهم حاجه في هذا الشابيتر اللي غادي نركزوا عليها هي ديك لا فورمول دو ويس زاكر. دونك يوتيليز، ولكن شوف حداو راسكم، يقدر نهار ليكزام يقول لك ديفيني موديل نيوكليير ولا موديل فيزيك. دونك هاي الديفينيسيون utilise des analogies. هادي تقدر ما تزيدهاش utilise des analogies. المهم اهم حاجه ان il est basé sur les observations expérimentales. دونك نديرها مهمه. utilise des analogies avec les phénomènes connus et fait دي زابروكسيماسيون. باش ما ننساش واحد الحاجه، ان ديما كيديروا لابروكسيماسيون، يعني فاش كيمشي يحط لك شي بوتونسييل شي حاجه، راه كيبقى يدير غير ابروكسيماسيون، ما كيديرش واحد الكالكول اكزاكت. يعني غير باش تفهموا دي فوا كتشوف شي حاجه خطره وحده دارها تساوي شي عجب، راه شي مرات كيدير غير دي زابروكسيماسيون. يقدر ديفلوبمون ليميتي، يقدر المهم شي حاجه بسيطه، شي حاجه يعني وشي حاجه كتشوف شافها كتقارب لشي فورميل دار له واحد لابروكسيماسيون. يعني حتى الموديل اللي قلت ليكيد ماشي واحد الموديل يعني كيف نقولوا اللي غير لي كالكول ديالو غير دي زابروكسيماسيون ماشي اكزاكت.
دونك موديل نيكليير. دونك نمشيو هذا موديل فيزيك. دونك موديل نيكليير يعني موديل en physique en général. دابا نمشيو موديل نيكليير يعني في النوايا. Dans ce cas, la réalité, avec la réalité physique complexe est représentée هذيك لا رياليتي اللي هضرنا عليها ولا قلنا لا رياليتي كومبلكس ريبريزونطاسيون لا رياليتي كومبلكس الريبريزونطاسيون تاعها هي كوم يعني كتريبريزونطا باغ دي انتراكسيون يعني كتكون باغ دي انتراكسيون اونتر لي نيكليو ودي فوا كتكون باغ دان بوتونسييل كيدير لك واحد البوتونسييل كيقول لك بلي داك البوتونسييل هو لابروكسيماتيف لابروكسيماسيون ديالنا. Dans ce cas, la réalité physique complexe est représentée par des interactions entre nucléons qui sont difficiles à étudier. À étudier en détail يعني ما كنديروش en détail حيت صعابين بزاف. كوم لي موديل اللي عندنا. الموديل الاول اللي هو موديل دو غوت ليكيد. الموديل الثاني موديل اون كوش. هاد لي موديل اللي غادي نشوفوهم. والموديل اللي جو سي با واش داخل عندكم في ليكزام مي انا غادي نديرو اللي هو موديل دو فيرمي. دونك دابا نمشيو صافي عرفنا موديل اون جينيرال شنو هو اكزاكتومون شنو هو موديل نوكليير. وموديل نوكليير فيه هاد ثلاثه. كاين دي زوطخ موديل نوكليير مي حنا غادي انتريسيو على هاد ثلاثه. دونك ديفينيسيون. دابا نمشيو ديفينيسيون ديال الموديل دو غوت ليكيد. موديل دو غوت ليكيد. دونك شنو هي ديفينيسيون؟ غادي نقول حيت هو نورمالمون عنده دي زوبوتيز ولا دي بروبريتي اللي خصهم ديما يكونوا محققين باش نقدروا نقولوا بلي هذا الموديل ايتا موديل دو غوت ليكيد. المهم اول حاجه نديفينيو ايتا موديل permettant à déterminer approximativement. ديما ديك approximative كلشي غير approximative. كلشي في موديل اون كوش في موديل ليكيد في موديل فيرمي كلشي approximative approximativement en une seule formule générale. يعني كلشي كيدخل لابروكسيماتيف ديالو نتسوسا في هاد لا فورمول جينيرال. فورمول جينيرال اللي هي الفورمول دو وايزاكر. دونك فورمول اولا نقدر نسميها de la distribution d'énergie. Formule générale de la distribution de l'énergie. De la distribution d'énergie. يقدر يقول لك موديل دو غوت ليكيد سي كوا. دونك هاد ديفينيسيون وغتقول لك كلشي بلي ابروكسيماتيف dans un seul formule ولا une seule formule اللي هي formule de Weiss. formule
سمحوا لي كنغلط بزاف. دو وايس زايكر. دونك السمية العجيبة صافي. دونك غادي هاد الفورميل هي اللي غادي نشوفوها مزيان ان شاء الله. دونك المهم هادشي كتبوه، واش اللي ما كملش الكتابه يحبس الفيديو ولا شي لقطه ويكتب هادشي صافي. دونك دابا نمشيو. دونك نشوفوا لي هيبوتيز ديال هذا الموديل. كيف قلت لكم ديما كنشوفوا دونك وشنا هو الموديل دو قلت لك غير السميه ديالو نعرفو. يعني قلت ليكيد واحد قطره ماء ولا قطره مائع، نورمالمون مائع، قطره مائع. انت داك المائع تخيلو هو الماء، قطره مائع مدوره وهذاك الاخر بحال تخيلهم بحال واحد الليكيد، هذيك الدويره كامله. وداك الداخل كاين لي بروتون لي نوترون مشدودين بواحد لانتراكسيون، ديك لينيرجي اللي بيناتهم دونك هي لينيرجي دو ويست زاكر. دونك كيف قلت لكم هيبوتيز de ce modèle. Donc le noyau, avec le noyau comporte le noyau comporte comme un fluide compressible. يعني مضغوط واحد الفلويد بيان سور مضغوط compressible. Sa densité de matière est constante quelle que soit. Donc avec la densité de matière ديالها ρ ديما كتكون constante quelle que soit A. شفنا la densité de déjà la densité de la matière. Donc dit toujours ça تكون constante R0 à la puissance 1. Donc l'hypothèse de ce modèle donc خص ضروري يكون عندك يقول لك واحد النوايو بلي واحد النوايو compressible. شنو l'autre hypothèse؟ la densité, donc la densité de charge, machine de matière, la densité de charge est constante. هي donc تكون عندك la densité de la matière constante, la densité de charge هي constante. Donc dans le noyau يعني la densité de charge تكون constante في النوايو. dans le noyau les protons sont distribués de manière uniforme dans le noyau. يعني داكشي اللي في النوايو يكون constante. La force nucléaire est à courte portée. يعني تكون عندها واحد لابورتي صغيره بزاف اي ا كورت بورتي. المهم يقدر يقول لك نهار ليكزام لي بروبريتي نتاع موديل دو غوت ليكيد. دونك تكتب له هاد لي بروبريتي. ونظن هاد العام راه غادي يكثر بحال هاد الاسئله
هاد لي ديفينيسيون موديل دو غوت ليكيد موديل اون كوش موديل دو فيرمي يقولك ديفيني هادشي دونك ديفيني راه تقريبا هادو اللي غادي يكونوا في كيسيون دو كور حيت ما كاينش لي بارتي اللي التوالى اللي كيركز عليهم في كيسيون دو كور ما كاينينش اي ا كورت بورتي à l'ordre de rayon de noyau. دونك هاد لا فورس نيكليير هي لا فورس اللي مشدودين بها لي بروتون لي نوترون دونك مشدودين بواحد لابورتي اللي صغيره بزاف صافي دونك فورميل دو ويساك بالنسبه لهادشي اللي ما فهمتوش شي حاجه دونك خليو لي السؤال في الكومونتير نجاوب عليه ولا في الفيسبوك تاعي غنحطو في الديستريبيسيون صافي دونك فورميل عندنا دابا غادي نشوفو لا فورميل اللي طالع عليها الفيلم فورميل دو وايس زايكر هنا بالسي دونك بي دونك ديما لينيرجي دو ليزون كنرمج لها بي بي ا زد دونك عندك لينيرجي الاولى هي لينيرجي دو فوليوم ا زد وراها عندك بلي موا ماشي بليس موا لينيرجي سيرفاس وعندك موراها لينيرجي موا لينيرجي كولومبيا ولا لينيرجي الكتروستاتيك موا لينيرجي داسيميتري موا لينيرجي التاليه اللي هي لينيرجي داباريمون اللي نقدر نرمز لها بي وي بي صافي دونك غادي كل تيرم هذا ديال لينيرجي غنمشي نحدد هاد لينيرجي وكل حاجه نديفينيها حيت نهار ليكزام يقدر يقول لك ديفينير لا بروميير تيرم ديفينير لا دوزيام تيرم ولا ديفيني كاع لي تيرم كاملين دونك خصني نكون عارف لي ديفينيسيون كاملين دونك ديفينيسيون غادي نبدا بلا بروميير تيرم دونك لا بروميير تيرم ديال كي كنسميه قلنا هو لينيرجي دو فوليوم دونك لينيرجي بروميير تيرم سي l'énergie سي l'énergie interne حيت نورمالمون لينيرجي دو فوليوم فاش انا كنهضر على لينيرجي دو فوليوم يعني كنهضر لداخل يعني هي لينيرجي انترن اللي موجوده لداخل لينيرجي انترن دو نوايو ديال نوايو اي proportionnel ولا approximative proportionnel au nombre يعني متعلق بالنومبر ديال النوايو ولا ديال لي بارتيكول كي كونستيتيو النوايو nombre des particules اللي هما لي بروتون لي نوترون دي particules normalement plus الداخل يعني plus interne les internes هما les quarks normal proportionnel au nombre des particules constituant donc est proportionnel à est proportionnel à يعني EV proportionnel هكا à A
يعني متعلقه بالأ. دونك غادي نمشي وشنو ندير؟ الفوليوم انا ديما وشنو كنعرف على الفوليوم؟ كنعرف ان الفوليوم ديال السفير، حيت النويو راه كوم ان سفير، قلت ليكيد قطره ماء راه سفير، قطره ماء ولا قطره ماء سفير. دونك في شحال كتساوي لنا 4 sur 3. نعرفو الفوليوم تاع السفير 4 sur 3 بي ار على بويسونس 3 افيك بيان سور ار كتساوي ار 0 ا على بويسونس 1 تيير. صافي. دونك غادي نجي نعوض هادي، نعوضها هنايا في كتساوي لنا 4 sur 3 بي. دونك ار على بويسونس 3 3 تمشي مع 3، دونك تبقى لي ار 0 على بويسونس 3 فوا ا. هذا كيعني بلي انها بروبورسيونيل ا بروبورسيونيل ا واحد الكونستونت، بيان سور كونستونت هادشي كامل كونستونت مضروب في الأ. صافي. هذا كيعني بلي ان لينيرجي دو فوليوم كتساوي شي كونستونت مضروبه في الأ. صافي. دونك هذه كونستونت او، المهم لينيرجي دو فوليوم غنسميها او في. او في كتساوي لنا ا في فوا ا. صافي. دونك هذه هي لينيرجي دو فوليوم. نمشيو تاع السيرفاس. دونك لا دوزيام تيرم هو لينيرجي دو سيرفاس. دونك هنا 3 باش يكون داكشي منظم. ديما الواحد من الاحسن ديما اي حاجه يكتبها منظم، حيت باش انك غير باش ترتب المعلومات في مخك خص ضروري ديما شي الحاجه تكون مرتبه حتى في الورق. بغيت ترتب في مخك الافكار، بغيتهم يترتبوا في مخك خصهم يكونوا مرتبين حتى في الورقه. امبوسيبل انني نكون مثلا داكشي مربش في الورقه حتى في مخي مربش، نهار ليكزام بقى تالف. دونك خص الواحد ديما يكتب داكشي من الاحسن منظم، باش نهار ليكزام داكشي حتى الافكار يجيو داكشي بالترتيب، يعرف في مخو يعرف فين غادي يمشي. دونك بي اللي غادي اللي هو المهم هذا من الاحسن نسميوه هنايا هاد لا بروميير تيرم، نديرو هنايا ا، هنايا بي دوزيام تيرم. دونك ديما النظام دوزيام تيرم. واخا راني كيف نقولوا الكتابه راني غنزروط فيها، ولكن غير باش نزرب في الفيديو صافي. دونك دوزيام تيرم لينيرجي دو سيرفاس نسميوها او اس قلنا. صافي. دونك غادي نمشيو لي نيكليون، نقولوا لي نيكليون اللي هما النيكليون. فاش كنقولوا النيكليون يعني البروتونات والنيوترونات. لي نيكليون اللي هو الا كامل هو الا، يعني البروتونات والنيوترونات. لي نيكليون دو سيرفاس دو نوايو، نمشي للسيرفاس ديال النوايو سون موان، نقول موان معناها الاس ماشي اس اس moins lié que ce à l'intérieur. يعني شحال ما قربت للسيرفاس شحال ما لي نيكليون يعني البروتونات والنيوترون كيكون موان لي، ما كيكونوش مرتبطين بزاف، ماشي كيف ما انني نكون في الانتيريور ديال النوايو. صافي. que ce à l'intérieur. Donc l'énergie de liaison est diminue. دونك شحال ما يعني قربنا للسيرفاس هاد الصغار اي ديمينيي. il est proportionnel il est proportionnel
proportionnel à à à 2 tiers. يعني عندي بحال هكا énergie de surface proportionnelle à 2 tiers. ولكن خصني نشوف واش داكشي بحال مونطريح. دونك غادي ندير اس سيرفاس اللي هي السيرفاس نتاع السفير كنعرفوه بلي هو 4 بي ار او كار. دونك ار هي ار 0 لا بويسونس 1 تير. دونك غتولي 4 بي ار 0 au carré fois a à la puissance 2 tiers. دونك هذا كيعني بلي انها بروبورسيونيل واحد الكونستانت a fois a 2 tiers. هذيك الكونستانت دونك لينيرجي اس هذيك الكونستانت نسميها ا اس باغ اكزومبل نسميها ا اس a à la puissance 2 tiers. وغندير واحد الموا. علاش الموا؟ علاش الموا؟ حيت راها لينيرجي ديميني. دونك مادامها ديميني كتبقى غادي تنقص. دونك غندير واحد الموا صافي. دونك غادي نمشي للتروازيام تيرم سي troisième terme. Donc شنو هو التروازيام تيرم؟ هو l'énergie électrostatique. Ce terme, donc ce terme corrige. Ce terme corrige بحال كيجي كوريجي لنا شي حاجه. La force de répulsion corrigée pour la force de يعني كيكوريجي لنا la force de répulsion. La force de répulsion اللي كتكون بين لي بروتون كتكون واحد لا فورس بين لي بروتون كيجي كوريجيها بحال باش يخلي هذا يخلي النوايو بلي ستابل. حيت ديما النوايو على كيقلب على لا ستابيليتي. هذه معروفه لا ستابيليتي معروفه ان اي حاجه في لاناتيو كتدبر على لا ستابيليتي. كيف ما درت لها راه كتمشي تدبر لك على لا ستابيليتي. كتبقى تدور لك حتى واجد باش تدبر لك على لا ستابيليتي. هادشي اللي كيصرا ان هاد لو تيرم هاد لينيرجي الكتروستاتيك جات باش ديك لا فورس دو ريبيسيون باش يولي بلي ستابل. pour la force de répulsion entre les protons qui introduit un terme en énergie qui se pose à l'énergie de liaison à l'énergie de liaison nucléaire. Et il sera négatif. Donc ça de l'énergie est négatif. Donc عندك غادي نسميها E prime C. انا غادي نقول لكم علاش درت بريم. دونك E prime C moins 3 Z. المهم هاد الغولاسيون هاد اللي نكتبها دابا هاد النتيجه غادي نديروها في واحد التمرين. في السيري لا سيري الاولى. هذاك التمرين اللي في لا سيري الاولى كتمونطري على لينيرجي الكتروستاتيك. Donc 20 pi epsilon 0 fois R avec toujours R est égal à R0 à la puissance A 1 tiers. Donc ou encore نقدروا نكتبوها على هذا الشكل E prix ou encore حيت هذاك الشيء اللي كونستانت نقدر نسميه AC. دونك موا هادشي كامل اللي كونستانت غنخلي غير زد او كاري وهاد الار من نعوضها بار تبقى لي ان تيار.
دونك ا لا بويسونس انتيير ماشي كونستانت، دونك غتبقى لي بوحدها، يعني الشيء الاخر كونستانت غادي نسميه موا ا سي فوا زد او كاري اللي كيف قلت لكم راه ماشي كونستانت، الاخرى اللي كونستانت. وهنا ملي غادي نعوضها ب ار 0، ار 0 كونستانت، تبقى لي غير ا انتيير. صافي. دابا غادي نديرها بوغ لي بروتون ايزولي، بوغ لي بروتون ايزولي، بحال هادي بحال نقولوا بروتون مجموعين. دونك انا بغيت لي بروتون يكونوا ايزولي، بوغ لي زد بروتون ايزولي. دونك عندك هنايا او بريم سي او بريم سي بوغ ان بروتون، غادي نكتب هنايا بوغ ان بروتون، او سي بوغ ان بروتون. ان بروتون يعني معناتها زد شحال؟ بوغ ان بروتون زد شحال؟ زد تساوي واحد. دونك يعني هنا تكون زد تساوي واحد، غادي تكون موا ا سي على ا على بويسونس انتيير، اولا موا 3 او او كاري على 20 بي إبسيلون زيرو فوا ار. داكوغ. صافي غادي ندير او سي. هنا غتفهموا علاش درت او بريم، حيت هادي او سي كندير او بريم سي موا زد او بريم سي ديال ان سول بروتون. هادي هي او سي، او سي بوغ لي زد بروتون ايزولي. دونك او سي وغادي تكتب على هاد الشكل. غادي هنايا مي غادي نعوض غتعطينا موا، دونك هنايا عندنا راه دونك هنا موا هادي او بريم سي هادي هي موا ا سي زد او كاري على ا انتيير، وهنايا عندنا موان زد وتولي مع هادي بليس زد فوا ا سي على ا انتيير تساوي لنا. دونك شحال تساوي؟ المهم راه باينه، غادي نعملو هنايا، غادي نعمل بموا ا سي عامل لي زد زد موان زا، هنا ملي غيخرج ديك الموا تولي زد موان زا على ا بويسونس انتيير. الا ما فهمتوش شي حاجه قولوها لي في الكومونتير نعاودها الحصه الجايه، ولا المهم يعني الحصه الجايه ديال الفيزيك سوباتوميك. المهم هيا اللي ما كتبش شي حاجه حبس الفيديو ويكتب. دونك وشنو باقي لنا؟ باقي لنا لينيرجي داسيميتري. دونك هاد لينيرجي تقريبا يعني غير غتشرحها وغتحطها ديريكت. انرجي دونك هنايا كاتريام تاع هي تقريبا بحال الانرجي ديال الالكتروستاتيك، ولكن كاين اختلاف. دونك انرجي اللي كنسميوها انرجي داسيميتري. دونك عندك لا ريبيلسيون électrostatique étant en compétition avec l'interaction forte. Donc l'interaction forte ou l'interaction électrostatique ولا la répulsion électrostatique كيكونوا في واحد التنافس، يعني بحال نقولوا كيكون في واحد التنافس بين بعضياتهم، مي باش شكون اللي يوصل لا ستابيليزاسيون الاول ديال النوايو. المهم بالنسبه لي نوايو يعني اللي لاجي ما كنزيدوش هاد لينيرجي داسيميتري، كنزيدو غير في لي نوايو لوغ
يعني لي نوايو لوغ اللي عندهم لو نومبر ديال لي بروتون، واللي عندهم اون بليس لي نومبر ديال البروتون ولي نوترون مختلف. يعني غتكون ديك لينيرجي لينيرجي الكتروستاتيك، لينيرجي فورت، يعني ما كيكونوش متوازنين. كي ما يكونوش متوازنين كتجي هاد لينيرجي داسيميتريك بحال نقولوا باش توازن بيناتهم. نتمنى فهمتوها. Donc la répétition électrostatique étant une compétition avec l'interaction forte pour باش توصل ديما لا stabilité pour stabiliser le noyau. Donc les noyaux lourds, les lourds ont besoin d'un surplus de neutrons, d'un neutron afin que cette interaction forte contrebalance l'effet de la répétition électrostatique. Il y a donc une asymétrie. يعني كيحاولوا ما يمكن باش انه يكون une asymétrie بين لي بروتون و لي نوترون. Il y a donc une asymétrie par rapport à les neutrons. دونك الفورميل تاعها هي هذه. دونك l'énergie d'asymétrie كتساوي موا AA n moins z au carré sur A. إلا بغيت تكتبها en fonction de A دونك كتعوض ال n هنايا بال A ب A moins z صافي. دونك غادي تولي لنا A وهنا تولي لنا A moins 2z au carré على A. دونك بقى لنا الترم التالي cinquième terme. دونك الا ما فهمتوش شي حاجه قولوها في الكومونتير. دونك cinquième terme وشنو عندنا cinquième terme اللي هو l'énergie d'appareillement. دونك l'énergie d'appareillement بالنسبه لهاد الانرجي d'appareillement سهله، ماشي شي حاجه اللي صعيبه. énergie d'appareillement انرجي داباريمون متعلقه بلي نومبر ديال لي بروتون لي نوترون كي دايرين، واش بير واش يعني بجوج لي نوترون بجوجهم بير ولا ا ان بير كامل ولا ان بير. دونك كي داير يعني من الداخل كي دايرين لو نومبر ديال لي بروتون لي نوتروش ان بير ولا بير حيت هاد الانرجي كتختلف. دونك انرجي داباريمون لا باريتي نكتبو هنا لا باريتي du nombre de protons du nombre de protons et de neutrons induit une stabilité. يعني هذاك لو نومبر ديال لي بروتون لي نوترون متعلق بلا stabilité. une stabilité importante, une stabilité
important. Donc on introduit باللي او بي الا كانت او بي المهم كتساوي لنا بلس ا بي على ا على بويسونس 3 sur 4 الا كان nombre دي نوترون بير بجوجهم بير، يعني nombre دي نوترون بير و nombre دي بروتون بير، يعني بجوجهم بير كندير بير بير. او بي تساوي 0 الا كان بور ا امبير، يعني يكونوا مختلفين بير امبير. الاي كي يكون الا هادي عرفوها بلي الا امبير صافي راهم بجوجهم مختلفين لا نقاش فيه. دونك او بي كتساوي ناقص ا بي سور ا لا بويسونس 3 sur 4 بور امبير امبير. صافي دونك هادشي اللي عندنا، هادي هي لا فورمول دو ويس زاك. في ليكزارسيس مي غادي نديرو ليكزارسيس كيقولنا حدد هاد لي كونستونط ا بي يعني دي كالكول. كيكون عندك دي كالكول خصك تحضر راسك وتكالكولي مزيان. صافي المهم هادشي اللي عندنا. غادي نكتب غير يعني بحال ريزولطا. المهم باش ما ننساش الا ما كتبتوش شي حاجه كتبوها، حبسوا الفيديو كتبوها. دونك عندك لينيرجي كيف قلنا اللي قلنا عليها هي لينيرجي دو ويس زاكا. دابا غادي نكتب الفورمي بحال ريزولطا، ندير ريزولطا وصلنا لها بحال نضرب على هادي بي ا زد. دونك صافي غادي نكتب الفورميل اون جينيرال كي خرجت. دونك هي ا في في الاول لينيرجي دو فوليوم ا في فوا ا موان ا اس ا على بويسونس 2 تير موان ا سي زد عامل لي زد موان زا على ا على بويسونس 1 تير موان ا عامل لي ان موان زد تو او كاري على ا على بويس على ا صافي بلس او بي اللي هي انرجي داباريمون. هادي خليوها غير هكا حيت على حساب هادي كل مره على حساب تنعرف النوايو كي دايروش بير بير ولا امبير امبير اكسيتيرا. دونك هادي هي الفورميل دو ويست ساكر. صافي المهم ما تنساوناش كالعاده بالاشتراك في القناه، تانفيتي لي زامي اللي تعرف. دونك انفيتي الماكسيموم لي زامي اللي تعرف باش تشجعونا على هذا المحتوى. دير جيم لايك ضغط على لايك مزيان، وضغط على زر الجرس باش يوصلكم شي حاجه جديده. صافي يلا بون كوراج ان شاء الله. غدا ندير الكوانتيك ان شاء الله، بعدو نمشيو نخدمو التمرين الثاني ديال لا سيري الاولى في الفيزيك سوباتوميك ان شاء الله. علي بون كوراج.